شكرا على الاجوبة ديالكم. صراحة انا قريت انا وحمزة وفهمنا، وبغيتكم حتى نتوما تشوفوه. Alors هذيك الورقة اللي شفتو ديال الطبيب معايا دابا ديال صباح، هذيك الورقة ديال صباح، ها هي شفتوا، ها صباح، ها هو ال compte ديالها، ها الوراق اللي رسلتهم ليا، ورسلت لكم وحده من هذوك الوراق. قلتها ليها انايا، قلت ليها ان شاء الله المتتبعات ديالك والناس يساعدوك ويتعاونوا معاك، الله يشافيها، الله يشافيها مسكينه. عرفتي راه خايفة يكون وصل ليها لشي بلاصة وبلاصه ما تسمعوا. ها هما نزيهه، ملي غادي يخرج ليا ال PET scan ان شاء الله ديك الساعة غادي نصور لك ال résultat. كنتمناو يا ربي يا ربي يا ربي يكون هاد الفقرات هادو D 9 و D 10 و D 11، يعني ماشي شي حاجة سرطان، غير شي حاجة اللي ماشي تلهي. المهم الحمد لله يا ربي. ومازال واحد ال biopsie وحده اخرى عاوتاني داروا ليا. المهم الحمد لله يا ربي. ومازال واحد ال biopsie وحده اخرى عاوتاني داروا ليا، لانهم شاكين بشي حوايج اخرين يكون واصله من السرطان. تخرج ليا ال résultat ديالهم ونصيفطهم لك. ها انتم، ها ال compte ديال الصباح. البنات، دعوا مع اختي صباح يا ربي تشافيها لبنياتها. انا ما نكذبش عليكم، سما زعما توشاتني بزاف، خصوصا هي اللي عند بنياتها، هي اللي كتطرف عليهم، هي اللي تتخدم عليهم. صعيب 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 هذا المرض. و plus نبغي غير نوصل ليها هاد ال message هذا، بان هاد المرض الحمد لله راه كاين العلاج ديالو، بزاف ديال الناس خرجوا منه صحاح فصاح اقوياء، يعني ما تخاف من حتى شي حاجة. وما نكرهش الناس يتعاونوا معاها على العلاج ديالو، لان راكم عارفين المصاريف ديالو شوية ثقيلة. الله لاحظت بزاف هاد المرض منتشر بزاف بزاف في المغرب، ما عرفتش علاش. غير هادي تقريبا غير بلي مشيت للمغرب واحد السيد تنعرفو حتى هو يا مريض بيه بزاف بزاف، والمصاريف ديال العلاج vraiment cher. غير باش دار العملية راه تقريبا شي 3 المليون ولا اكثر، ما عرفتش، vraiment c'est hyper cher. البنات ولا ولاد ولا اي انسان، صراحة انا بالنسبة لي المساهمة في هاد بانك توقف مع انسانه مريضه باش تسيرفيكي، وباش توقف مع وليداتها تكبرهم، وباش تشافى من هذا المرض، هذه احسن صدقه جارية ممكن تقدموها. اقسم لكم بالله الا احسن صدقه جارية، احسن من بزاف الحوايج. هذه احسن صدقه جارية ممكن نقدموها كاملين. ودابا ما عليا الا نخلي لكم le RIP ديال اختي صباح، الله يشافيها يا ربي، وطلبوا معاها بانها ما يكونش انتشر ليها في بلاصة اخرى. واللي بغات هذيك الورقة اللي بارطاجيتها معاكم كاع داكشي رسلت ليا صباح، راه رسلوا لكم en privé او تواصلوا مع صباح راه تعطيه لكم. ما فيها التعب اننا نتعاونوا مع بعضياتنا. السيدة المعيله الوحيدة لوليداتها البنيات، الله يخليهم ليها يا ربي والله يقومها بسلام. وسبحان الله كتهضر بزاف على يا ربي ما يكونش وصل هنايا، فين ما هضرت انا وياها ولات ماشي خايفة انها توصل لها شي بلاصة، وعندها مشكلة هذاك الغار، لان بلي قرينا مكتوبة rare، كنسمعوا هذيك rare vraiment. داكشي علاش قلت نحطها لكم باش تشرحوا ليا. يا ربي تشافيها لبنياتها، يا ربي يا ربي تشافيها لبنياتها. ونخلي لكم هنايا le RIB ديال le compte ديالها، اللي بغى يتساعد معاها في سبيل الله، راه هذه هي الصدقة الجارية.